آه، ونحن نبدأ بأهلا وسهلا بكم جميعا في هذا الفصل. ونحن متحمسون لسماع أفكار مشاركاتنا حول الموضوع أهمية الصلاة، وكذلك الموضوع القرية. اليوم في قريتنا نحن نسمع هذين الموضوعين، وكذلك المواضيع الأخرى آه، الذي يلقي أمامنا طلابنا في هذا الفصل. فمن يريد منكم من تريدين منكن أن تبدأي هذا الفصل؟ أحد منكم تريد، أو علي أن أسميكم بأسمائكم؟ نعم. فنحن نبدأ هذا الفصل من أختنا عميمة، وهي تتكلم عن الموضوع اليومي اليوم أو يومي في القرية. نعم، ابدأي كلامك وتفضلي أختي عميمة. موضوعي لليوم هو يومي في قريتي. أنا أزور قرية جميلة. قرية مكان هادئ وجميل. أستيقظ من النوم مبكرا. الهواء في قريتي نقي. أحب أن أمشي في حقول الخضراء. الناس في قريتي طيبون ومجتهدون. نحن نجلس معا في مساء في مع أسرة. أشاهد الشجار والعصافير. الحياة في قريتي بسيطة ومريحة. أنا سعيد جدا في قريتي. بيتي في قريتي كبير جدا. في أفنية واسعة وشرفة كبيرة وغرفة واسعة. كنا نعيش هناك سابقا، ولكننا الآن لا نسكن فيه، بل نذهب إلى في أطلاتي. قريتي قريبة جدا من المدينة، ويوجد مطار بالقرب منها. كما توجد فيها مدارس كبيرة وجي وجيدة. قريتي تشبه تشبه المدينة، حيث نجد فيها كل شيء. وبجانب البيت توجد مدرسة دينية، مدرسة ومسجد. نسكن عالية عمي في قريتي، وعندهم أبقار وأغنام ودجاجة. عندما ينقطع تيار الكهرباء، ننام على سطح المنزل. نحن نحب كثيرا نحن نحب كثيرا الذهاب إلى هناك والعيش فيها والعيش فيها، لأننا لأننا نستمتع بالهواء الطلق والنسيم القليل. كان هذا موضوعي لليوم. كيف كان الموضوع يا أستاذ؟ كان موضوعك موضوع جيد، بارك الله فيك.
أنا أريد أن أسألك السؤال الذي أسأل كل أسبوع. هل تكلمت على هذا الموضوع نظرة إلى الورق أو الكتاب أو بغيرها؟ هل فهمت السؤال؟ बुक में देखा है कि खुद से किया है। कुछ कम हुआ पहले से देखना। थोड़ा सा। थोड़ा सा कम हुआ। चलिए मैं फटाक से एक सेंटेंस बोलता हूँ जो आपने यूज किया है उसको आप भी बनाइएगा बगैर देखे हुए, ठीक है? आपका यूज किया हुआ जी, सेंटेंस मैं उर्दू में बोल रहा हूँ, आपको फटाक से बनाना है बगैर देखे। बगैर देखे बना रही है ना? पता नहीं बना पाए क्या कोई बोलिए। बात नहीं, मतलब देखिए हम चाहे ना बना पाए, ठीक है। जब जी। लाइट चली जाती है तो हम घर की छत पे जाके सोते हैं। अना नज़हबु व हाँ, नहीं, बहुत टफ सेंटेंस है, ये नहीं बना पाएंगे। चलिए ठीक है, अना नजहबू नहनु नजहबू, ठीक है। नहनु नज़हबु चलिए कोई मसला नहीं। वसीतु। इला सक़फ़ी हिना इनक़तिअ जी, अल-कहरबाई। जो आपने कुछ और यूज किया था, मैंने तो खैर अपने पास से बना दिया, लेकिन कोशिश ये कीजिए कि जो आप यूज कर लें उसको कम से बनाना अलग से बना पाए, ठीक है ना? जी, बस समझ के कीजिए। وكذلك أجد بعض الأخطاء كمثل أنك ذكرت مع أسرة. مع هو حروف الجار، يكون الاسم الذي يأتي بعده مجرورا مع أسرة. जी, وكذلك قلت قريتي تشبه المدينة. لا، قريتي تشبه المدينة. المدينة هو المفعول وتشبه فاعله القرية. نعم، سوف يكون تشبه المدينة. هذا الأخطاء أخطاء خفي ليس بجلي، ولكن أذكرك أن لا تكرري هذه الأخطاء في الأسابيع الآتية القادمة. ما معنى مريحة؟ مريحة. मुरी है। हम्म, कहेंगे हमने यूज किया है कभी कि हयाती फी क़रियती तय्यबतुन व मुरीहतुन, ऐसे ही कुछ आपने बोला। अच्छा, अच्छा। ढूंढना पड़ रहा है, ये ढूंढ के नहीं बताना है। जी, चलो तो कम से कम जो वर्ड यूज कीजिए उसके माने को याद कर लीजिए, एकदम लास्ट टाइम पे तैयार करनी है जी। क्या आजकल आप? नहीं सर, मेरी तबीयत नहीं ठीक रहती बिल्कुल भी आजकल। चलिए अल्लाह ताला शिफा अदा करे। कोशिश ये कीजिए 3-4 दिन पहले कर क्लास कर लीजिए और रहे फिर हैं डेली एक बिल्कुल बार भी। देख लीजिए। दो साथी हो गए मेरी। चलिए अल्लाह ताला आपको सिर्फ हम दुआ खैर क्लास ज्यादा छोड़ना नहीं चाह रहे हैं, सीरियसली कर रहे हैं। अभी भी ठीक मेरा है। सर फटा जा रहा है। चलिए अल्लाह ताला आसानी करे आपकी। ठीक है, बेहतर, काफी बेहतर, उस हिसाब से तो बहुत अच्छा। نعم بعد ذلك जी, نحن हम نسمع सबिया से डिस्कस कर रहे थे कि हम छोड़ दें क्या, फिर हम छोड़ देंगे फिर स्टार्ट करना फिर मुश्किल एकदम छूट होता हो है। जाएगा, फिर आप फिर से स्टार्टिंग से करना पड़ेगा। जी, कोई मेरी मसला नहीं है, क्योंकि जब बहुत आपकी तबीयत ठीक नहीं तबीयत खराब हो तो रहती। आप रिकॉर्डिंग से सुन लीजिए, आप वैसे जी, कर लीजिए, ठीक है। نعم بعد ذلك نحن نسمع أختنا الكبيرة تسليمة. هو تتكلم على الموضوع أهمية الصلاة. كل منا نعرف أن الصلاة هو أركان من أركان الإسلام، وهو فرض على كل مسلم حينما يكون وفي أي حال يكون علينا أن सर نصلي الصلاة على وقتها. ها जाना चाह रही हैं आप? जा जा सकते हैं। हाँ जाइए जाइए, आपने कह दिया तो। ठीक है। तस्लीमा साहब ठीक ابدأي. है। जी सर। موضوع الصلاة وأهميتها في الإسلام. الصلاة هي الركن الثاني من أركان الإسلام، وهي عبادة عظيمة يتقرب بها العبد إلى الله تعالى. يقوم المسلم بالصلاة 5 مرات في اليوم والليل: صلاة الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. وفي الصلاة يقف مصلي بين يدي الله خاشعا، يقرأ القرآن ويركع ويسجد ويذكر الله كثيرا. الصلاة نور للمؤمن، وهي سبب لطمأنينة القلب وراحة النفس. إذا
صلى مسلم بإخلاص وخشوع شعر بالسعادة والقرب من الله والصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر كما قال الله تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ويقول الله تعالى أيضا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فهذه الآية تبين أهمية الصلاة في الإسلام وأنها أمر من الله لكل مؤمن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين فمن أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين وقال أيضا أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة ويجب على المسلم أن يحافظ على الصلاة في وقتها وأن يذهب إلى المسجد للصلاة مع الجماعة إذا استطاع وفي المسجد يجتمع المسلمون ويصلون خلف الإمام فيكون بينهم تعاون ومحبة وفي النهاية الصلاة عبادة عظيمة وهي طريق النجاح في الدنيا والآخرة وينبغي لكل مسلم ومسلمات أن يحافظوا عليها وأن يؤدوها بإخلاص وخشوع لينالوا رضا الله والجنة اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلاة وارزقنا الخشوع فيها وتقبلها منا واغفر لنا ذنوبنا وادخلنا الجنة مع الصالحين إنك أنت الغفور الرحيم شكرا على استماعكم. آمين يا رب العالمين. أحسنت في كلامك، بارك الله فيك وزادك الله علمك. هل أنت أيضا مريضة أو أنت تعبانة اليوم؟ الحمد لله I'm fine sir. ولكن صوتك يسمع كأنك مريضة. نعم، ما وجدت أخطاء كثيرة، ولكن فقد أنا أريد أن أذكر بعض الذي وجدت في كلامك. أنت كررت في كلامك قال الله تعالى، هل هذا صحيح؟ قال الله تعالى. قال الله تعالى. قال الله تعالى لعلك سبقت باللسان کبھی کیا ایسا ہوتا ہے دماغ میں کچھ چل رہا تھا زبان میں کچھ آ رہا ہوتا ہے نا. قال الله تعالى هذا هو الصحيح، لأن الله سبحانه وتعالى هو فاعل في هذه الجملة، لأنه جاء بعد قال وهو يقول فيكون مرفوعا. قال الله تعالى. كذلك أنت قلت تركها، أي من ترك الصلاة. تركها ليس ترك، هذا هو الفعل ترك بفتح الراء ليس بالسكون، تركها، فمن تركها فقد هدم الدين. نعم. وكذلك أنت أخطأت في كلامك. يجيب لا تمد كيشيمت، لا تمد هذا الجيم. يجب ليس هناك ياء موجود بعد الجيم، لذلك فيكون صوته يجب بغير المد. فهمتي؟ نعم سر. جي سر. بارك الله فيك. نعم، بعد ذلك نحن نسمع أختنا عائشة. على أي موضوع أنت تريدين أن تتكلمي يا عائشة؟ موضوع إبراهيم عليه السلام، نبي إبراهيم عليه السلام. هذا هو من أسهل الموضوع كما أظن، لأنك قد قرأت ذلك في الكتاب الذي تترجمين
وكذلك هناك موجود بعض القصص وبعض الآيات الذي تتكلم على هذا الموضوع. و آپ یہ 10 منٹ تیار کرنے کے لیے آپ نے ڈیلے لیا تھا یا پھر کچھ اور کام؟ نہیں سر، ایکچولی میں نے لاسٹ مومنٹ پہ ہی ابھی پریپیئر کیا ہے، لیکن بھائی ایکچولی آج میری بیٹی کی چوٹ لگ گئی، مطلب سر میں زیادہ ہی چوٹ لگ گئی تھی، تو پھر پڑھ ہی اچھا نہیں پائی تھی، لاسٹ مومنٹ پہ پریپیئر کیا، ایک بار ریوائز کرنا تھا، میں نے دیکھ کے ہی سناؤں گی، اور مطلب میننگس بھی تھوڑا گڑبڑ، مطلب اتنے اچھے سے بھی نہیں ہوئے. چلیے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. something is better than nothing. الكلام القصير أحسن من عدم الكلام. چلیے اسٹارٹ کیجیے. كانت حياة النبي إبراهيم عليه السلام رحلة رعة من الإيمان والتضحية والإخلاص لله، تحديه لعبادة الأصنام إلى بناء الكعبة. تحمل قصة النبي إبراهيم دروسا للمسلمين في جميع الأنحاء العالم. الحياة مبكرة لإبراهيم. تبدأ القصة بميلاده في مجتمع مكرس بشدة لعبادة الأصنام، فكان إبراهيم ويقول وينصح والده ولقومه: ماذا تعبد الأصنام؟ هي لا تتكلم ولا تسمع ولا تضر ولا تنفع ولا تأكل ولا تشرب. وكان هم يغضبون ولا يفهمون. ثم إبراهيم كسر الأصنام، أثار هذا غضب قبيلة، وأمر الملك نمرود باللقاء إبراهيم في النار مشتعلة. المعجزة الله ينقذ إبراهيم. ولما ألقي النبي إبراهيم في النار أمر الله: يا نار كون بردا وسلاما على إبراهيم. وهكذا كان النار بردا وسلاما على إبراهيم عليه السلام، ودهش الناس وتحيروا. الاختبار النهائي، التضحية بابنه. ليلة رأى إبراهيم في المنام أنه يذبح إسماعيل، ومن منطلق الخضوع الكامل واستعد لتنفيذ الأمر. ولما أراد إبراهيم أن يذبح إسماعيل فأرسل الله جبريل بكبش من الجنة، استبدل الله إسماعيل بكبش، وأحب الله عمل إبراهيم كثيرا، فأمر المسلمين بالنبح في عيد الأضحى. قال الله في سورة النساء: ولاتخذ الله إبراهيم خليلا. إبراهيم عليه السلام وقعبة. وفي وقت لاحق من حياته كرم الله إبراهيم وابنه إسماعيل عليه السلام بمهمة إعادة بناء الكعبة في مكة، وجعل لها مركزا لعبادة لأجيال. لقد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ولا يوم يزور ملايين المسلمين الكعبة لأداء الفريضة الحج استمرارا لإرث الإخلاص النبي إبراهيم. قصة تشجعنا على العيش بالإخلاص والصبر واعتماد كامل على الله. هذا كل ما أريد قوله. تو اس میں سے ایک بھی لائن آپ نے بغیر دیکھے نہیں بولا؟
या कहीं नो कहीं है? सर। अभी मैं आपसे बोलूँ कि दिमाग पे जोर देके बगैर देखे एक दो लाइन इसमें से बोल पाइए तो बोल पाएंगे? जैसे एक दो लाइन। इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम कसर अलअसनाम قال إبراهيم عليه السلام نو ينصح إبراهيم عليه السلام لقومه ووالده ماذا تعبدون الأصنام चलिए ठीक है। ولا ठीक है, थोड़ा सा कोशिश और कीजिएगा। इसका आज तो आपकी मजबूरी है, आज तो आपको नहीं आ सकती। आखिरी दिन का वेट मत किया कीजिए। कोशिश कीजिएगा मंडे प्रिपेयर कर लें, ट्यूसडे एक बार देख लिया, और उसके बाद वेंसडे एक बार देख लिया, थर्सडे एक बार देख लिया, या संडे फ्री मिला तो संडे। तो फिर बहुत बेहतर होगा। सिर्फ आपकी स्पीच बेहतर नहीं होगी बल्कि अरबी की कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, और जब कॉन्फिडेंस आ जाता है तो बाकी चीजें आसान हो जाती हैं। हम देखते हैं कि जिसको कॉन्फिडेंस आता है इंग्लिश बोल रहा होता है, बड़ा पढ़ा लिखा भी। खैर أحسنت في كلامك، ولكن وجدت بعض الأخطاء في كلامك. الماضي الذي استعملت في كلامك، هناك بعض الماضي الذي يكون الذي يبدأ بالجر، فاستعد. أنت قلت أستعد. استعد إبراهيم، نسيت ما قلت بعد ذلك. استعد، نعم. أو استبدل الله، وكذلك قلت واستبدل الله. الواو موجود هنا. إذا كان الواو قبل هذه الأفعال فيكون هذا الألف أو الهمزة محذوفا. واستبدل الله تعالى النار بالبرد. ठीक है ना? इस तरह के जो सुलासी मजीद वाले वर्ब्स हैं, अक्सर और बेशतर वो स्टार्टिंग उसके जो फेल माजी की होती है वो जेर से होती है। इस्ताद, इस्तबदला, इस्तकरमा, नाम। وكذلك في آخر كلامك تدعو الله في هذه اللفظ: كرم الله إبراهيم وابنه. إبراهيم هو مفعول، وكذلك يكون ابنه. كرم الله إبراهيم وابنه، ليس ابنه، نعم. وكذلك الناس يذهبون لأداء فريضة الحج. لأداء فريضة الحج، هل هذا صحيح؟ فريضة الحج؟ لأداء هل فريضة. هذا صحيح؟ أنا لأداء فريضة الحج. فريضة لأنه مضاف إليه، نعم. أوكي. نعم. فهذه الأخطاء ليس فيه أي خطأ في الكلام، ولكن حيث الأستاذ أنا أريد أن أذكر بعض الأخطاء، لذلك أنا ذكرت أمامكم هذا الأخطاء. ولكن في التحدث وفي التكلم هذا الأخطاء جائز، وهذا الأخطاء موجود حتى في كلام العرب أيضا. فهذا الأخطاء ليس بأخطاء كبيرة. نعم، أحسنت في كلامك. هذا الكلام أحسن من عدم وجودك في هذا الفصل. نعم، وجودك في هذا الفصل. चलिए ठीक है। कोई सवाल? अच्छा अभी अभी तो एक रह गई, सबसे तगड़ा तो अभी अमीरा रह ही गई। نعم أميرة، ما هو موضوعك؟ أستاذ، موضوعي من هو أستاذك المفضل من هو من أستاذك؟ الدراسة ولماذا؟ نعم. فما هو اسمك الذي من الذي هو أستاذك؟ فما هو اسم ذلك الأستاذ الذي أنت تفضلين على الآخرين؟ ما فهمت سؤالي. أميرة، هل أنت موجود؟ نعم يا أستاذ، सर आपकी आवाज़ कट गई थी। نعم، أنا أريد أن أسألك ما هو اسم الأستاذ الذي تذكرين أمامنا؟ هي أستاذتي من المدرسة. نعم، ابدأي كلامك. نعم يا نعم. أستاذ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة وأستاذ المكرم وزميلاتي العزيزات، أسأل الله تعالى أن تكونوا جميعا بخير وعافية.
يسرني اليوم أن أتحدث أمامكم عن موضوع جميل ومؤثر، وهو من هو أستاذك المفضل في أيام الدراسة ولماذا؟ قبل أن أبدأ انقطعت صوتك أميرة. ما فهمت بعد كلمة قبل، ما فهمت أي لفظ بعد كلمة قبل. أختي أميرة، هل أنتم تسمعون كلامها أختي تسليمة وعائشة؟ لا سر नहीं सर. नो. لا. أميرة، أختي أميرة، صوتك انقطعت، لا يصل إلي أو إلينا. هل أنت موجودة أميرة في الفصل؟ نعم الآن أستطيع أن أسمع. जी सर. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. لا تبدأ بالبداية، ابدأ من لفظ قبله في كلامك. نعم نعم يا أستاذ. قبل أن أبدأ حديثي أود أن أقول بكل صدق وبصراحة الحمد لله لم أمر طوال سنوات دراستي بأي تجربة سيئة مع أي معلمة، بل على العكس، فقد ترك كل معلم في حياتي آه، ذكري جميلة لا تنسى، سواء كانوا معلمات القرآن الكريم أو معلمات المدرسة. ولذلك في أن تخصيص معلم واحد فقط بلقب معلم المفضل قد يكون ظلما لبقية المعلمين الذي كان لكل واحد منهم أثر عظيم في شخصيتي وتعليمي. تسمعيني يا أستاذ؟ نعم الحمد لله، نحن نسمع صوتك. نعم أستاذ. وقد قيل في فضل المعلم كالشمعة يحترق لينير طريق الآخرين ويزرع علم في العقول والأمل في القلوب. ومع ذلك فإن معلمة اللغة العربية التي قامت بتدريسي من الصف العاشر إلى الصف الثاني عشر لها مكانة خاصة في قلبي بسبب موقوف نبيل لن أنساه مع حيته. فعندما أنهيت الصف العاشر وانتقلت إلى الصف الحادي عشر وجهت مشكلة إذا لم يكن مسموحا لي باختيار مادة اللغة العربية كمادة اختيارية بسبب عدم توفر معلم لتدريسها. ولشدة حب اللغة العربية ذهبت مع والدي إلى مدير المدرسة وأخبرناه بأنني بإذن الله تعالى قادرة على دراسة المادة بنفسي ولا أحتاج إلى معلم، وأنني سأحقق نتائج متميزة كما اعتدت دائما. ولكن المدير رفض طلبي. عدت إلى المنزل وأنا أشعر بالحزن، فتواصلت مع معلمة اللغة العربية ورويت لها ما حدث. ولم تمض
لحظات حتى سارعت إلى التواصل مع مدير المدرسة، ووقفت إلى جانبه بكل إخلاص وثقة، وقالت له: هذه الطالبة آه، آه، حصلت آه، آه، 89 من 100 في مادة اللغة العربية، فإذا لم تكن هي جديرة بدراسة هذه المادة فمن يكون؟ وبفضل الله تعالى، وبعد نحو 30 دقيقة فقط، وصلتني رسالة عبر تطبيق واتساب من معلمة صفي، تقول فيها: مبارك يا أميرة، لقد وافق المدير على طلبك، ويمكنك اختيار مادة اللغة العربية. كانت تلك من أسعد لحظات حياتي، فحمد الله تعالى على هذه النعمة. ثم ذهبت إلى المنزل، منزل معلمتي، ومعي هدايا بسيطة تعبيرا عن شكري وامتناني لها، وشكرتها على كرمها ووقفها إلى جانبي حتى تحقق حلمي. ولم تكن هذه المعلمة وحدها صاحبة الفضل علي، بل هناك المعلمات كثيرة قدمنا لي للدعم والتشجيع، مثل معلمات اللغة الإنجليزية واللغة الهندية واللغة الأرضية والفيزياء والكيمياء وغيرهن. وأتذكر أن معلمات اللغة الإنجليزية كانت كثيرا ما تأخذ ورقة إجابتي وتعرضها على الطلبات، وتقول لهن: انظرن إلى جمال الخط وحسن اختيار الكلمات ونظافة الورقة، فلا شطب فيها ولا أخطاء تشوء ولا أخطاء تشويها، مع أنها كتبتها خلال 3 ساعات فقط مثل بقية الطالبات، مع الالتزام بعدد كلماتي المطلوب. وكان هذا التشجيع يزيدني ثقة بنفسي ويدفعني إلى الاجتهاد أكثر. كما كانت معلمتي يشجعني دائما على المشاركة في المسابقات الدراسية والمسابقات في المدرسة، مما ساعدني على تنمية شخصيتي وفي المهارات وتعزيز ثقفتي بنفسي. ولا شك أن المعلم ركيزة أساسية في حياة الإنسان، فهو لا يعلمنا العلوم فحسب، بل يربينا على الأخلاق، ويزرع فينا الثقة، ويلهمنا لتحقيق أحلامنا. وفي الختام أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى جميع المعلمات والمعلمين، وأسأل الله عز وجل أن يجزيهم عني خير الجزاء، وأن يبارك في أعمارهم وأعمالهم، وأن يجعل كل ما قدموه لنا من علم وتربية في ميزان حسناتهم. وفي الأخير أنا أذكر هذه الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من علم علما فله أجر من عمل به، لا ينقص من أجر العامل. وفي الاختتام أسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا لرد الجميل إلى معلمينا بالدعاء لهم والاقتداء بأخلاقهم والعمل بما علمونا. شكرا لاستماعي. آمين يا رب العالمين. وكذلك وإياكم، بارك الله فيكم. أنت ذكرتي على الموضوع بالدرجات مختلفة. في البداية أنت ذكرتي أهمية المعلمين
بعد ذلك والمعلمات. وقبل قبل بداية الموضوع، قبل بداية ذكر المعلمة الذي كنت تريدين أن تذكري، أنت شكرت كل المعلمات، هذا من أحسن البداية في هذا الموضوع. وكذلك ذكرت حديث النبوي صلى الله عليه وسلم الذي فيه أهمية تعليم الناس. نعم. لا أجد أي خطأ سوى ثلاثة أخطاء. حينما تكلمت أنت رجعت من المدرسة بعدما رفض المدير أن اختار اللغة العربية كمادتك الاختيارية. في ذلك الكلام قلت وقفت أو حصلت لا، هذا اللفظ يكون حصلت، لأن أستاذتك هو يقول حصلت، يعني أميرة حصلت. third person discombobulating حصلت، فيكون الأستاذ الذي حصل. نعم، فيكون هذا وقفت وحصلت، هذا هو صحيح. فهمت؟ وكذلك نعم مرة ذكرت كلمة ثقة. هذا اللفظ الصحيح هو ثقة بكسر الثاء، وهو مصدر وثق يثق، مصدره ثقة بكسر الثاء. فهمت؟ نعم يا أستاذ. مرة ذكرت ثقة. هذا هو اختتام فصلنا. والآن